مكنة تعبئة السوائل مقدمة من شركة المهندس ناصر للصناعات الهندسية. كيس لحام رباعي، بتعبي السوائل، بتعبي الكاتشب، بتعبي الجل، بتعبي أي حاجة سوائل ضمن كيس لحام رباعي. دلوقتي شغالة بأسرع سرعة عليها اللي هي 32 كيس في الدقيقة. زائد زودنا عليها هنا برينتر طبع التاريخ. اللي احنا شغالين عليها دلوقتي كيس لحام ثلاثي. مكنة سهلة التعامل، سهلة الأداء، مقدمة من شركة المهندس ناصر للصناعات الهندسية.